السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا كل متابعين مملكة روفال للأكلات والمتنوعات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، وكل من النبي صلى عليه يا جماعة. طبعا زي ما احنا شايفين الشمس، احنا وقت الغروب حوالي الساعة 6. ده شايفين الشمس، ودي بيوت ودي مية. شايفين الجمال. قلت اخدكم معايا جولة كده في الريف وجمال الريف، وتشوفوا حياة الفلاحين عاملة ازاي. مفيش احسن منها. طبعا المية ديت ده ارض او فدان زي ما بيقولوا، بيتروي عشان يزرع قمح او رز زي ما بتسموه. شايفين الجمال. اما بالنسبة لهنا بقى فده شجرة اخضر ما شاء الله محطوط. شايفين الشكل والمنظر. حسيتها جولة جميلة وحسيت بهدوء، فقلت اصوره معاكم مش اكتر يعني. هنا بقى دي ناس زرعت بالفعل الرز، هو ما شاء الله طلع واخضر اهوت زي ما احنا شايفين مع بعض. كذا فدان اهوت زي ما احنا شايفين مع بعض. ده طريق، وده الناحية التانية دي برضو الناس لسه ما زرعتش وناس زرعت. حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. ونشوف مع بعض زي ما احنا شايفين مع بعض ومكملين يا بنات. احلى حاجة هنا الأراضي أو الغيط زي ما بتسموه في وسط البيوت. لما لاحظين معايا يعني البيوت اهي جنبها الشجر وكده، والغيطان عادي حواليها. شايفين ما شاء الله. دي كلها بيوت اهي. دي القرية بتاعت أهلي، بيت أهلي وكده، تحت المنصورة بشوية في الأرياف. زي ما احنا شايفين مع بعض بتبقى البيوت والأرض جنبها على طول، ما هيش موال يعني. شايفين شكل الخضرة، شايفين شكل الرز ولسه بيبتدي. منظر بسم الله ما شاء الله. حاجة كويسة جدا جدا وحلوة جدا جدا زي ما احنا شايفين مع بعض. سبحان الخلاق ان هي بتبقى في الاول الارض مية زي ما احنا شفنا ما فيهاش حاجة خالص، وبعد كده بتبقى زي ما احنا شفنا خضرة وكده. فسبحان الله فعلا. فانا حبيت المكان فقلت اصور معاكم. ايه رأيكم في المناظر يا بنات؟ احنا في وقت المغربية زي ما قلت لكم، الساعة 6:30 المغرب. بدأت خلاص يعني الشمس اهي، واخدين بالكم بدأت تغرب اهي. القرص الأحمر بتاع الشمس. ودي البيوت زي ما قلت لكم، ودي الأرض اللي اتزرعت وبدأت تطلع. وفي اللي أنا وريتها لكم من شوية اللي هي لسه مية وكده. كل ما نمشي بقى بصوا كل دي طريقة هون، هنا أرض وهنا أرض. ده أراضي ناس يعني وكده، على الطريق اللي أنا ماشية عليه. والبيوت وكده كل واحد أرضه قدام بيته وكده. هي البيوت يعتبر زي ما قلت لكم يعني كلها الأراضي كلها متجاورة ببيوت زي ما أنا قلت لكم في الأول يعني. كلها بيوت وطيارة عالي في قلب الأرض وكده، وأنوار وكده يعني. حتى بالليل هيكون فيها نور إن شاء الله يعني. شايفين المنظر، شايفين الجمال. سبحان الله. أنا عامة بحب الخضرة يا بنات قوي جدا، بحبها جدا جدا يعني بصراحة، وبرتاح نفسيا بيها وزي كده يعني. فلو عجبتكم الجولة ما تنسوش الكومنت واللايك الجميل. ولو عايزين جولات كتيرة في الفلاحين وأيام زراعة البرسيم والسريس والجلوان، اللي عارفهم وطالبهم من عناية الاتنين طبعا أنا تحت أمركم. بس ما تنسوش اللايك والكومنت الحلو والشير عشان يوصل لكم كل جديد يعني. شايفين من هنا كده البيوت قريبة اهي، واللي لونه ابيض ده جامع للصلاة. احنا شايفين مع بعض. دي اراضي برضو زي اللي وريتها لكم في الاول لسه ما اتزرعتش، وحواليها شجر ما شاء الله منظر خرافة. فيا رب كده يكون الجولة عجبتكم. وزي ما قلت لكم من شوية ما ننساش اللايك والشير. واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة يا احسن ناس في الدنيا.